أهلا طيبين، أهلا السمحين، أهلا الزينين، وكت حرقوصنا يتكاتح يسوق، تعالوا للأرض المري ومتعافي ساعة الليل غتمل من دهاري بالسما الداكنة تشيل تتلم وتزرقن وتطاقش وفجها من صباح عبادي أو مربط عجيل تغيام مثل مروات فلان الحر وتتنقور كراكيعا وكت تتلم وتتراطن تسوق للناس بشارات غيم وتتفازع جميع الحلة تتباشر تجر النم عد سلوكة والبردوية مبسوطين كبار وصغار طرابة يخنق الدلوكة والحردلو والمردوم مع الجراري ساعة السمحة في تياب الفضيلة الجر وتتعطن سماح وفلاح وكت نمتنا تنداح في أضان الليل وتتوطن بدون عنوان حالات ونستنا والشاشاي والشاي المجنن بانشراح حالنا الطيبين حالنا السمحين حالنا الزينين تاني جيناكم وحلقة جديدة من أنفاس البوادي جرار قتنم وفطاح للدوبيت جهابزة غنايين مبدعين فنانين موسيقيين معاكم كونوا قراب وأبقوا كتار خليكم هنا لأنه الجاي أكتر. أهلا طيبين أهلا سمحين أهلا زينين نأخذ لنا عرضة ونجي راجعين نشوف العرضة ونجي. شكرا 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 جدا أسرة أولاد المحاق على التميز والجمال والحضور الجميل والحركة والألق. شكرا جزيلا. أهلا طيبين أهلا سمحين، نحن تاني جيناكم عشان نقعد معاكم وعشان نتحكر ونتوكر ونحكي ونقول ونتواصل. إنتوا ناسنا وإنتوا وجهتنا وإنتوا هدفنا. معانا جريق فطحل جهبز أستاذ زول أخاذ، أستاذنا الطيب الشيخ حبابك ألف صم والباقي فكة. مرحبا بك
ومن تلود السلام ليه حلفة يمشي مباشر، ومن شرق البلاد عم الفرح للفاشر. يا سلام. طب للعز ضرب نعرض نهز ونباشر، مليون ميل موحد به فخر ومفاشر. يا سلام يا أخي، أبشر بالخير والله. ومرحب بالسلام بيض رفرفا أعلامه، وحدث تاريخي كل الكون شغل إعلامه. يا سلام. عنه الشعب عبر نال بلق أحلامه، وبيه بلدنا درة وللسماحة علامة. يا سلام عليك يا أخي. ولا للحرب ونار الفتنة نقفل بابا، ومرحب بالسلام مليون تحية حبابة. تعايش سلمي لا صدانة لا دبابة، حسن القارة والتمتوم وتر وربابة، وفي دارفور سماحة وطيبة ماها دخيلة. وجنوبنا طبيعته تسحر فاق عقولنا تخيلة. يا سلام. بوابة الشرق بعطاها ماها بخيلة، وحضارة مروي حاضنها الشمال. يا سلام عليك يا أخي، يا سلام على الجمال يا أخي. حبابك والله العظيم لا عبا لا عقابك، وحبابك اللي في صم والباقي فكا. كمان معانا جهبز جريك أحمد محمد جلول، حبابك بقدر عطائك. حبابك ملايين مربطة، وحبابة برنامج تلفزيون السودان في أنغام للإطلالة الثانية، وحباب المشاهد الكريم، وبقول حرية سلام وعدالة، الشرق والجنوب غرب البلاد وشمالها، الفور والعرب النوبة عز وأصالة، نفرح وننبسط ننسى الحروب وغتالة. سلاما فيكم أهل العهود الوافية. قبيلة قبيلة ليكم والتحايات كافية. يا سلام. ما دام انتم طيبين والنفوس من الصافية، شنب منعني من نمي وحبوب القافية. يا سلام. سلاما فيكم أهل البعيد الداني. أها. سلاما يعطر الساحات يزيدها معاني، ما دام أصلي مسلم من وطن سوداني، كانت هدم الكون كل ما هماني. أعمل ديما للإحسان وصفي ضميرك، حبوب الدنيا يا مغرور فراقها مصيرك، كن ذو احترام وقر صغير وكبير، وكل ما برضي نفسك كيف بيرضي لغيرك. يا سلام. والداير القمر يعشق ليالي غيابه. أها. والمر للمريض ما زل نطيق لشرابه، تواضع وانكسر شرط، والرسول اوصابه بيتك من شبر مثل القماش. يا سلام يا سلام يا سلام يا اخي، شكرا جزيلا ومرحب بك والله، وحبابك تصوموا وتفطروا على خير، وربنا يحقق جميع امانيكم. معانا فنان جميل طلته بهيه جدا، صلاح ود البلوك، صلاح البلوك ود بريده، حبابك اللي في صم. حبابك دكتور الوسيله، الله يحبابك دكتور مره واحده، والله مرحب بك يا اخي، شكرا جزيلا، وحبابك الف حبابك صم. نقول رمضان كريم على الشعب السوداني عامه. الله يخليك وعليك وزيدك بسطه، ونحن سعيدين بك جدا. اهلنا الطيبين اهلنا السمحين، دندح مزنك الغره وسقى العتمور، وتعلك باشر الارض الخراب والبور، خيرك شتى بالسهل ومل المطمور، في ريح قمريك والفر فيك والزرزور، ابشر بالخير. تلقى خريفنا سايق والعيم مترابطه، وتلقى طبيعة بتسر النفوس ما الهابطة. يا سلام. نصبنا الشقة فوق على الظهر متنابطة، زي سفن الخليج البس سواحي الرابطة. يا سلام يا سلام. ومرحب هندة. ومرحب هندة أهلا يا شبيهة الديف، ويا در يا ملاك يا نسمة عز الصيف، شوفي بلدنا زاخر بالروايع كيف، هواد جبحاكن الفلل المقابل القيف. يا سلام عليك يا أخي. ومرحب هندة يا ست الحسام في بلدنا، وتلقي بدون راتعين البعيد ولدنا. بنت البايدة ديف وشبل النمورة ولدنا، نفخر بالتراث للموضة ما قلدنا. يا سلام عليك. ومرحب هندة، واليوم السعيد الجابك، ودي ملخص بسيط في البادية مو في كتابك. دي لحنايا في الكلسة بنواي بنشابك، عز وأصالة شكرا بالتراث عجابك. يا سلام. ومرحب هندة يا ست الخدود النادية، قصبة ونية يا دوب في المزارع بادية، تلقي بلدنا زاخر بروايع البادية، عز وأصالة والكرم والطبايع الهادية. ويا دوب في التراث يا هند دخلت الروضة. أي. ودا هودج عروس يا السمحة ما هالأوضة، بنات البادية ديفات ما بعرف موضة، والكوفير محال رسنا مشاطهم خوضة. يا سلام. ونحنا ولدنا متمسك أسيل بيت وراسه، وبت البادية شبلت بالحرير خراسة، بكرة رحيلها في الكلس المذوب عراسة، شوفها ودجها برقص
لين اقول جرا يا سلام عليك يا اخي تبشر قوي. سجدادنا السجدادنا رافع روسنا ما مسقرنا وفرسان حاره كان شد خيوننا وغيرنا بشوف البادي عز من المدن ما غيرنا وسكون الفيلا لا بشوقنا لا بقرنا يا سلام عليك يا اخي وشوف الباديه يا سلام عليك شوف الباديه النعم الدفر وانعاجها راحت بال وبلسم للنفوس وعلاجها اها سكون الفيلا والمدن الكثير ازعاجها ما بشوقنا زي كجر المحننه يا سلام يا سلام يا سلام يا اخي يا سلام بنت الباديه داخل في الكجر محجوزه وما شك السكيرت والافرو لابسه بلوزه عدم الحشم عيب عند العرب منبوزه ما بتمدق لبان في الحفله مدت بوزه يا سلام يا سلام ونحنا بلدنا اروع من اوروبا واسيا وفيها طبيعه بتسر النفوس ما القاسيه نصبنا الشقه فوق على الظهر متواسيه زي سفن الخليج البس سواحل راسيه يا سلام عليك يا اخي والله الجمتنا صراحه ده كلام فوق التصور وفوق الخيال وفوق الابداع ودار اقول لك يا جلول فيك البوسم العقره وبخط الشمره وفيك العمر الفرقان سعيه ودمره فيك البدخل الداره وبياط الجمره فيك العطفه فيك مات وجوها قمره وسبب البيئة يا أبو حميد كثير نوسارو أيّا علل وجنات وخافيات سلسل ونقارو يا سلام خبر جانب الوادي المزوم سارو طبق الرحلة في البعش الحبر فقارو أيّا من النترة قاطعين المراحين ناسو أيّا خيالوا معانا كل ما نهجعوا ونتناسو حليل الساكن البادية وشبل خراس زي وتر الربابة ناطح الجراس أبشر يمينا بالله تبشر بالخير سحاب العين والمطر النحاسي سقاهم وجو هادي نسم بطلاقه هواهم يا سلام ناس قالوا في الباديه وقفر مرعاهم ما بتحلى لايام السعاده بلاهم ايوه والله برقن من شمال سايقن واحد قايد وجلع فكري بالنوح والنواح مو فايد شالوا مدوا في الكافي الشديد مو البايد كجر الشقه زي فلل المقدر زايد يا سلام قعد البندر والطقس الشقي حواله وما بشوقوني زي عرب الضعين الشالو العود والكمنجات والوتر بي حاله كل ما رن جراس سماح تخفاله يا اخي شكرا يا اخي هو ده جزينه مش شيل المشعتف وجايط جميل جرسهم نادى في القاسم المسافه بخايط الما سوى التواصل وراسلت بوسايط ابواتك تلب يوم الكلام من الزايط تبشر قوي ما حرست مسلسل وشاهدت كارينا تراهي المالكه احساسي وجروح هدفين عربي قوالوا للخرف وهو طول العين كل ما يوم بيحسربوا في المحاسر يمين ابشر يمينا بالله تبشر خلفاتا هناك سارحه وطلق بهوم اها وجو هادي نسم بسحاب وغيوم اي زول انقامته مربوعه وسط مقسوم وشوقي عليه زي شوق العرب للتوم يا سلام سرح الدان وعفاسة الدبيب والضان وقاموا عليها حلبوا وتعلوا السعان اي الما خافوا من مطر وسيول الفيضان وناموا وهجعوا فوق جو عفيف وامان اها شالوا ومدوا من أسر الرحيل ما كلوا أه. وخطموا الوادي فوق عالي الظهيرات دلوا يا كبريتا بعيد بالنس مطالق خلوا عجلاج للجلطة كان عرفوا الدكاترة محلوا يا سبب الحير أفكاري وغلبني علاجه قعدت برايا مسجونا بعيد إفراجه وين اتطخر الكجر الحريف نساجه ما بنافس النفلل المملكة وأبرايه يا سلام وادية اللي بالزينة وخلف دايوغا أه. عليه يقرد القمري المحزز طوقة أي والله رح كان قاسب الفرقة ونقيس طروقة والله توكل أزولي ونموت بيشوقة توكل بس ريدا قدد الكبدة وغرام وشوانة أه. وقالوا ديارة يا زولي الهميم مطرانة أيه. كل الليلة في العادة القبيلي معانا والله تنكر الريد القديم ونسانا رح الباد يشوف قش العواتيل خدر وصب سحابة فوق زمن الرشايم مبدر تقالب سيل وجخر في الشقوق وتحدر نايا وطارق المرخن نشف وتكدر يا سلام البادية يا سلام ديفة لا كريم ولا روج مزرد عاجها ينقر في ايديها يسود يا سلام شوف ليش قاقة فوق ظهر العلو مقجوج هواد يبحاكن الفلل المقابل الموج يا سلام رح البادية تلقى وصافها بتفصيل آه. ونحن ولدنا مشهود بالكرم مو بخيل تلقى العنق مزرود بالذهب والتيل هواد يبحاكن الفلل المقابلة نيل فواد يبحاكن الفلل يا المقابلة. سلام يا أخي يا سلام يا أخي والله عجزت النم صراحة أنتوا إبداع الليلة متميز ومتجذر فيكم الإبداع والله العظيم تحياتها زكيات لكم وساقوها ومشوا وخلوا القمار تنوح وتوروا فيي بالعاقب هموم وجروح
يا عيون السجن وين فات قسيم الروح ابكي ونوحي من الليل النواح مسموح. ابشر والله يا اخي لك يا اخي لكم والله العظيم محبه. انا الليله حاسس انه الحلقه حتكون مختلفه. صالح صلاح ود بلوك البلوك يا اخي دارينك تصلح حالنا بحاجات جميله. نسمع شنو منك مطيرق الحنة كلمات هلال النور. يا سلام يا مطيرق الحنة الفريد ومحنة. أها والحان منو؟ الحانة الحانك أنت. طيب نسمع مطيرق الحنة. Thank you.
تغير نادي بريد من بدري همي تغير نادي أصل للما بحن ورمى برادي طريق الحنة من زمن قاسي نيا ما حنة همي ذا ناسي. شكرا لك صلاح ود البلوك ود بريدة، نحن بنحييك تحية كبيرة وبنحيي مطيرق الحنة تحية كمان كبيرة. أستاذنا الطيب الشيخ، أولا تاني بنحييك من جديد وبنرحب بك من جديد، وسامع التمطير قلحنا وسامع التفاصيل اللي عندها غرابة ودي بالسوقنا الريد وتفاصيله، الهوى وحباله، العشق وأشياء الغريبة، ودي كلها لما نشوفها بنلقى مثلا مثل فص فندق البن الشيف وضمير هالرق وحزاز جيدها قدر الطيلة طق بيطق جسم يشوفه متمهم تقول من مج من مج كل الجن يوم شافوها ليهم حق. وانا زول الرايد زي ناظر القبائل غدره ومعدوم مثل في الناس الكبار والقدر. يا سلام. ضامر هاف وعالي رذاف ومتبور صدره ومن انواره يقتبس البدر من بدره. يا سلام. مربوق قامه ومرد دمدوف وحبك ساري في الدم وسكن الجوف. عيونك لوعتني وعلمتني الخوف عقلي فقدت والشم والسمع والشوف. ضامر هاف وعالي رداف وقاني وريده وقنديل خشمه بركاوي وتحنى جريده. يا سلام. مهما يجر علي ويقطع خطابي بريده برضه بعزه أكثر من عيوني بريده. يا سلام. شبه النقة بالمرخ والعداد والصافية وريقك ينعش الروح للمطرح عافية. يا سلام يا أخي. قدر ما غني وانظم فوق جمالها القافية قاصر دون في الذوق والمعاني الخافية. وبدري بريد من زمن الرضيع في مهده وقبل التوب والرشام ويطعن نهده. رحيق شفتيه والرقة وحلاوة الشهد وكيف بنساه بهجة عمري. تبشر يمينا بالله تبشر بالخير. عيونك عيونك لينا بالمرصاد وسهمك قد دد القلب في المكاتل وصاد. يا سلام. الديس فرة وجابنه المرادف صاد ودرب الطير يجنن واقع الفصاد. رنعة ولينة وطال وضيبها قسمها طيبها يطيب النفس العليلة بسمها. سبحان الله في حسن الطبيعة رسمها عفة ورقة فيك كل المعاني حسمها. يا سلام. معاني شريل وسمعت لها نقرة وشاردة وقانية وشوحة والتيل من خروسك ياردة. يا سلام. ما تلوموني يا ناس العلي ما باردة كون انساه وداك في الاحتمال ما واردة. ما واردة والله. رنعة خفيف الدم ومشيتك وحلي وطاعمه وفي الجمال دقك بحاكي السحلي. يا عيونك بل بيت احتل جفينات كحلي كل ما كبرتي فوق في الدق والجمال افتحلي. افتحلي يا سلام يا سلام. وكل ما كبرتي في الدق والجمال افتحلي. اها. براق الصعيد عور لي جرحا دامي وهون يا كريم خف للرجوع أقدامي. بعيد عني الطبيب ما بشوف أمل قدامي كيف يبقى المنام وحشة ورهاف حدامي. السما نيل السما نيل والقيم والسحاب سداه وكل ما تلوح بروك كياني تتحداه. عامل فراشي ميدان زيفة يوت راداه لا حارسا بلم لا مدافع عن صداه. يا سلام. السما نيل والغيم والسحاب غطاه وسعيد الهز هيع متحن الله عطاه. شوق المثل حاضن الشوق وتايها خطاه كيف يبقى المنام والزيفة فرش وغطاه. شوق المثل حاضن الشوق وتايها غطاه كيف يبقى المنام والزيفة فرش وغطاه. يا أخي والله حق الشعر وخلي لكم أنتوا براكم صراحة لأنه ده كلام ده كلام يعني ده الكلام الطالع من جوه ده الكلام الحقيقي ده الشعر ده الدوبيت يا جماعة. الدوبيت المفترض يكون متقلقل في أحشائه متقلقل في العامية الدوبيت القح. يا أخي تحية كبيرة كبيرة بقدر كتابتك وبقدر جمالك وبقدر أسلوبك الرائع. يعني بعدين حنجي لمحاور تانية حنجيك يا جلول شر. أنا دارك في نفس الاتجاه ده بالمناسبة ريد الكبار ده بالمناسبة يا جماعة بيختلف ريد له طعم خاص ريد أي والله لا. ريد الكبار عنده ريد طعم عنده يا أخي يا سلام يا أخي يا اخي والله شكرا جزيلا الله يديك العافيه جلول امامك طنا ما بمرقك بعيد ابشر وانا ذاته ما ببدلك برباعيه حتى لانه الكلام ده انتوا حتجيبوا لا ما بتفرش له حاجه. سبيبا سد سارح وام سماح سالباني اها
وسال لسيوفها سنت وستبت ساكباني سهاد السوق ده سهرك في السحر ساواني سكت نفسي لسم مسغي مساقياني يا سحبا سدت السماء وستبت ساحراني سرف ساريها للسيسة وسرح سلواني يا سلام سعيدة سعادتي تسعد للسرور سايقاني سرا سارق وسابح من سيول وسباني يا سلام سمح السترة وسيرتك يا مسعد ساراني سماحا سادة ساهر بالسلوك ساحباني يا سلام ست السابل الكاس السرى وساكناني سهما ساري للكبدة وسرح سماني لا إله فيك طبيعة ماكل في الفريق لفافة ونفسك عطر الجو والعيون كشافة يا المازيني طبعك وفي الحديث شفافة سببتي لي درياسة وعقب رجافة لا حول لا حول قامت بانا يا الدعج المضمر هاف ريدك قدد القلب تاني ما بتعرف ناس ليلة ومحاسن ناس سعاد وسلافة بينك وبين هنا دفت العنيزي مسافة تاتاي تمهيرة وإن وقفت قيافة ولونك يجهر الدر النفيس لو شاف دي الحرقت مداين العاصمة بها ريافة خلت قلبي كورة وقابلت هداف قول بس البوبة والناس ناموا يا عزالة وخبرك مني طول هلولا رسالة أم ظرفا تركم في الفؤاد وتوالع ونقصيد وكفل الفيلم حاصة خالة أيوة خمس سنين حساب بيناتنا مرت وعدت لا دقت علي ولا في الرسائل ردت كثيرة والله قلبي عليك بينزف دم عينين قدت بس عينيك بكثر القساوة سدت رميت الخط صدور قابلني بمحزوب وضربك لي بي عبر المدى المسموم عرفت الفوق والحظ المجلح وشون فريق النافس الدوري وطلع مهزوم رب القدرة واحد وعالم المكتوم وخمس سنين معذب بهواك مغروب كثيرة والله ما دام نافرة يا ست الحشن مقسوم وبعد المنقى ما فيش داعي تالدو الليلة الصعيد هبه وطلق هبابه وحير فكري قزز في الفؤاد نشابه يا السلام من غيرك خلاص الريد بقفي الباب وبصبح إبرة للتايبين والماتاب وين رحلوا بكاز بيت المساء الممشور قدار ما حاولوا بلقاه الرقم محزور حكايتي معاها زي قصة مهند ونور وخلت قلبي ربابة ووتر طنبور ويا ود المرات برقن هناك شايفينه وتلف عقلي عاد قلب السجم ليجن زول الكلق الروم في الفنيد قاس منه درب وتقسى يا ناس الحلل كيف يا سلام ودى يضيع الليلة أكتب عنه مجنون قافي عارفك والنظم خابرينه شبه الفرة بغرب الصنيطة مصنه خلق ليبي ربابة العزف ليه فنه جدو راح ساعدني نسأل منه خبر إن جاني من جهة البلد سايقني أها الفيريد وفات أم الصغار في حنه أهل حرابة من جهة السلام بان عنه أحاول ويا ود القريش بيت القصيد خابرينه ماني براي كتير في الريدة تاهو جنه سمار الداب وفرهد في الجزور زارعينه ناسا غيري لا يضوبوه ولا يتنه وكل ما حاولوا بلقاه الرقم قافلنه أي وسبب البي يظنه الليلة مو خابرينه اللمات جفلن من بعيد رامنه صبع عندي شريان الشمال فاصلين لا إله إلا الله محمد رسول الله الله يسلمك يا أخي أنا ما قلت لكم ده ما كلام ما بنعجب وده كلام صراحة كبير سيف هموارك الضربة وعلي ما مقق فلخ كبدتي وحمت المعالق وشقق طافرة عنا سريل الحشاها مرقق فرقها فحم القلب للمحاشي مبقق طافرات عنا سريل المقاشرات حلة ما برضل يا أبو حميد شماتة وزلة ريحة البن مزاجي وسر محبتي إلا شايف نفسي محظور من عموم الملة أبشر يا أخي شكرا جزيلا والله العظيم أستاذنا طيب الشيخ الشعر والقضايا الاجتماعية وحل للمشاكل الإدارات الأهلية الشعر يمكن من أكثر هو يعني فيصل جميل جدا في القضايا كثيره جدا نعم. حدثنا عن الحايده شويه ويمكن نماذج بسيطه كده منكم لو عندك من الحاجات دي والله نماذج دي انا يعني نحن عندنا خاصه في قبيله المجانين خصوصا نعم نتميز بحاجه اسمها الجلسه يا يعني سلام القبائل دي نعم ما موجوده والجلسه دي يعني هي من ضروب الشعر وشعر زي ما يقولوا حر يعني عندك المساحة تكتب إن شاء الله ألف بيت ما في محدود أيوة مقيد بقافية بس محدد بقافية معينة نعم وبحر قصير ما يعني يسودها الطابع الهيائي يعني ودي حاجة يعني عندكم لها اسم تاني غير الجلسة الكارو أيوة. الكارو هي بتكون ربيها زول الكارو يعني. دي شاعرها ما واحد يعني مجموعة أي واحد بيقول كلمة والتاني وتكون بنفس الغافية مجموعة الشعراء بيشتركوا في نص واحد نعم بيشتركوا في نص واحد
وكتالك ما بنعرف يعني بيهجوا بها زول. نعم معي في الهجاء. يا سلام. يعني نديكم مثال يعني من الجالسة. أها. يعني هي جالسة في شكل أنتم بعدين تعرف مضمونها. بقول أبو السيد العبيد رس الجواب لنا وبيدمغة ومظرف بيع عناوينا وقال مظلوم كثير من عم توفينا. آه. وبسبب ابن فيس كنا كارينا متبون الصدر مشيتها ويزينا وكفل الصايل الجيش شايل الزينة. يا سلام. مصاب عن كنا ظرفا بيم حيجينا وما الجلطم كدار من شعتي فوشينا. يا سلام. كان بحر الجمال كالت موازينا وكان قلت الفهم نطت محامينا وكان قلت النظاف في جيلها تعمينا في السلف الزمان ما سمعن اضنينا. يا سلام. يا توقد من وريدها تقول جعيرينا وتلمع في الظلام كيف لمبة المينا. يا سلام. ضمير السورجو وغارم مصارينا الرشرش المهدب كاسي لعينا في سية حماما فرج حينا. يا سلام. وبصري كفكفي عبيت عميتينا من شوف الخدود قايلها جبينا. يا سلام. يا سلام. والريق المشتت فوق براطمينا ويلصي فوق خشيمها تقول ندعينا وبشرك في الوريد ما بنجري علينا الديس الرحوه هاد ليك تافينا وكيف شب النزل في السيسة ساقينا وواقع البارح الفيل قلت ويدعينا في الخرطوم عموم كان سوي يوم زينة في التام العقيل يا تلو زابي. يا سلام. يا أخي أوصافك كثير ما بتنحصر لينا. أه. أبو 90 دقيقة بتملي شقينا. أه. جلسة من ضحى ما قدرنا عدينا وجبنا الكمبيوتر برضو فطينا. يا سلام. وكان قلت الرجال ما تقولي ما فينا. أه. ومسكننا الضعيف اثنين نساوينا ماشك بس جمال ما تعب الزينة وعاشات في دلال لا زرع ولا جنينة والدخان دم غداد القق أبو سنينة. يا سلام. يا سلام. البيت دايرة راجلة بيدة كاكينة وراكب مرسيدس في قاعدة فينا. يا سلام. وما بتاكل طبيعي وجبة شين. أها. وما موالف القرون توجع مصارينا. يا سلام. يحيى بسكويت يا كسترت فينا يا صايل عصير يا موز يا قرينا. يمين بالله تفكير يمين بالله ينعافي منك ابشر قوي يمين بالله. يا صايل عصير يا موز يا قرينا. أها. علشان هبوها محارب الطينه ومال الكربه قرب قر مجانينا. يا سلام. بنت الراجل البيع حسه حامينا على الضيفان يحوم يد حمر سكينه وتقول مالك ضع الناس ودع طيرينا. يا سلام. كم ما عدم النصيب وسراحة ما فينا ما بتم بتمرق من أباطينا. يا سلام. ومن قامت غلام شايفينها ما عمينا خير انتوا بعيد ماكم حوالينا الناس ساكن حداهم جاري عالكينا أبو السيد العبيد نوصيك يا أخينا وفي الخاطي العيوب لا تجيب جمل شينا. أه. ما تقول تاني الرزق ما بقع فينا وليه رب العباد مرفوع إيدينا لا تأثر للطفة ما نسينا بعد هالحالة دي خاف الله يدينا من جاجوك تمرق وتنقلد فينا. يا سلام. وغناية جبتها دي ما يزعلك فينا وما بنقصد فسادا به وتجنينا. بس قلت النصيحة في الصويبينا. أه. وفي جمعة وجميع وصافها ما فينا. أه. وكان بيدخالك نحن بتلم فينا. يا سلام. لا تعمل تحالف في المساكين لا تهاجمها ذاك راجلها بوكتينا. يا سلام. نجي نلقاها يوت في البيت مغيبينا لا تظلم علينا التام سبوعينا. يا سلام. أنا الغنى والنميم في خشم ساقعينا. أه. والمنخط عليه لابد من هنا. ايه صاحب العريس ليش انت ما فضينا. أه. وما نسينا الزمان العشرة والزينة ومن تحت العروق من الشرمكات فينا يا شعر الزمان صادين صواهينا سميتوا الخشوم الجمسرة فينا. أه. منشوف الزمان قلب موازينا البعشون من ضحابر قد مضارينا الدار العريس من قضى من حين غير شورة وعد بتحمحم بجينا. أي والله. كان قلت بتابلي بنفخ ورادينا تقول لا بالتعم ولا بتلمزينا أحي سنة تاني الغير حقر بينا ويتحمد رقد يا تلب طارينا وآدم من طراد الدنيا ناسينا. يا سلام. زمان عيسى وحمير متجندين لينا بدعوا مستحيل عرس الغريب فينا. ها. وقول للغادي أبعد من ضواحينا وفي القايم لتيبة وعاك تحاشينا. ها. ترابا عزيز ولأرض حمينا لا تبقى لابد تدعم مزارعين. يا سلام. أنا خش من فرقعات كاتفدى خاخينا ودق مبادر المجلوخه سكينه. يا سلام. على المو ما بتشوف صف المعادين. أه. والليل حول جرحى حيلا ما الضبابين. أه. اهلا بسايلو به من بر عايشين. أه. يا الذهب المجمر صافي تعدينا. أه. كان دايره عديل احسن تصارحينا. يا سلام. بالغنى والنميم كان فوق جدينا انت بتبغى ضي وكرها انت طاوي. يا سلام. الله يا سلام. يا سلام. الله يا سلام على الجمال. هذا القصيده طبعا لاخونا الشاعر عمر الشيخ محمد رباح. له الرحمة والمغفرة ربنا يرحمه ويتولاه إن شاء الله. يا سلام يا أخي. يا أخي أرحتنا والله. الله يكرمك يا أخي. الله يكرمك. يا سلام يا أخي. تسلم كثير يا جماعة. أنا رأيكم شنو الزول ده نجيب لكم في حلقة ثانية. أنا موافق رأيته. لو أنتم موافقين ما عندنا مانع. يا جلول حبابك طن والله. طوالي خش يا أخي. أنا عندي سفرة. أه. من ولاية شمال دارفور. نعم. فاشر للمزروب بالبر بجمل بقول له أيامك ديلا
تاكل في العلوق مكروب وحيلك شد وعندك سفره لا المزروب. ما دام سيدك عليه ست السماح مغلوب زي فرع الاراك لينا وقسمها الروب. اي والله متروك من الرشاش لا من كسرت الصوفه. وطولت من شديد ما شد فيك مخلوف. الكياته فوق قلب الجريح مردوفه قدمك خف وبدري الليله ناوي اشوف. نهارك شايل بالصفر تسوق في نيابك. قفاك حمرت وقصرت ليك عقدت عقابك. يا سلام ايا الحره المنسل من صوب تيرابك قطع الصوه والفرق البعيد مضرابك. ايامك ديله شايفك بالهياج مباشر. وشايل الزفه يوم ما صنفوك العاشر. نطيت ودعوت يا منت ختمت الفاشر ايدك ساقعه ترصع في الدبيب الناشر. يا سلام ابو قو ومهيلي جاتك فيا في الكومه وسيدك تايت وفيه كم ست تفو مردومة. الهلكاني بالريد ومن وسط مقسومة قصد الليلة أو فيلها الوعد في يوم فت مقوز عوالي مصوم طيّت هنداوي. ودومك نزى بكر الرايقة ما تلتاوي. يا سلام مدام سيدك عليه ست المحاسن ناوي يبقى مبيتنا عندها تمرة البركاوي. الله يكون متناسم بكرم الضيف. شموخ وأصالة سكونهم شقة فوق بيت الشعر ما الصالة. يا سلام الحاكم البنات عفة وسماح وفصالة فيها طبيعة ما هل للحديث والصالة. يا سلام متروك من حوار لا من كسرت العقة. اضلم باجة للصو المفسح وقع قدمك خفوا عرب الناجحة كجر الشقة مسك السيسة بعشوم بالدويد ابنك. لا إله إلا ملف الزفة في الميز وصوم كفيته وعارف الفوق يسرجك مني ماذا الليل. الطالق بعيد مثل الدعاش كبريت وأنا وياك بدر الليلة عندهم بيت. عوافي عليك يا الكلس الأصيل الحر وأمك صابقة للصيد والجباه مقر. كلس والله اضلم باجة فقط على المسافات مر خارطبية تجمع في الرسل الجر. لا إله جوزا بادر الحجر المطنق أحجانا وتالتا خب دومتك بالنزيز رويانا. الحاكم البنات عفة وسماح ورزانة وعدها الليلة حسبان الزمن راجانا. أي والله الزمن الممرق دارس فيك عوايد وجدك نسبه معروف من بشر شيخ زايد. كجم والدونك والقوز والسيالة القايد جيت هنداوي زي صقر العقال الصايد. رسنك قد متلوت في الكسر مو بايد. يا سلام مضروب جلده من تيس الربينة بصايد. يا سلام قويزات حفرة جاتك فيها أردع وكاي سريك جاب له مزيقة وصفها فيها. يا سلام يا أخي يا سلام أبوك قبيل مع الوحش النعامة مصايد. والله معزل قفاك حمرت وشايفك للنجيع مزايد. أها شايل الزفة بكاس الأمارات عايد هاجم دكة الرايق مسماح وفنايد. أي ما قصرت والعيش بالرحل ردمته. والعجوة المنقع لي علوق قدمته. إما وفيته بعهدي المعاك ولزمته يبقى كياني فوق بطن القبيلة هزمته. يا سلام ظهرك قج وكوعك فج ودومك بالنزيز رويان وسرجك جاب له مزيقة وحديث أفغان. مدام سيدك عليه ست السماح طربان وأردح وسوي جاتك باجة الحيضان. شارفنا الوصول الحمد لله جيناها حلت الصافي. الله الحمد لله سلام شعرت يا سيدي بنشوة وحشايم متعافي. يا سلام مهما تقيسوا بيصوى وجباله فيافي بعبر دارها في ساعة وعليها بوافي. يا أخي سلام ستك جهزت لك كل شيء بفنون. يا سلام وبعد العجوة برضو عصائر الليمون. أي أيوة والله عارف السفرة مشوارك بعيد ممكون وسرجك فوق وتكييف مروحة وفريون مع حفير الأهالي ودخلة السهريج. أه. وزوبة عتبية عامل ليك رقيص وحجيج. أه. عوافي عليك دنايل البعيد المي يهاجم دكة الرايق مسماح مصيب. يا سلام ضيع بالرسل لا من برك في شايته. يا سلام رخيت لبطان حليته لفح مخلايته. يا سلام لقيت السمحة قاعدة جهزها لحكايته بعد المنقى برضو مقدمها لها. يا سلام يا أخي يا سلام قبلت الزيرة بالطبلة ولفحت صريمة. أها قطع الصوة والفرق المفسح شيمته. أها ديك ربد المشوبح يومي بزيد قيمته سيدك بدري راوحته ونصرت عزيمته. يا سلام يا سلام يا سلام على الرحلة الشعرية الجميلة المميزة جدا منك يا جلول. يا أخي الكلس البقيس الفودة جيت ولقيته فوق ملة وسعير ميقودة والريبة التواكر ردفولة عقودة هي أسباب مفدورة مبربها عودة. أبشر والله وكل ما طالل النشال بشوفه مقلق. أبشر أضحم كتشن الشاية ويزوم ويحلق تمرة عجوة المحس الحرسها بطلق أخذت فكره واستهوش حلف ما يعلق. قلت خبارك عن النشال بقيتي وتشارد ومالك يا الحميم ضبل انت ما كنت مارد. قال لي صراحة يا سيدي العلي مو بارد اجج فرق نار في المحاشم هارد. يا محمد حسن يا اخي الزول ده شايفه انت خليت الكاميرا بقيت عايل الزول ده بس. يا اخي ده كلام جميل يا اخي وكلام مميز. احنا للأسف قربنا نمشي لكن والله ما دارين نمشي والله ما دارين نمشي. انا الناس دي لازم اجيبهم تاني يعني لازم ما في كلام. والله رايكم شنو يا جماعه؟
دارين نديكم فرصة تتجادعوا مع بعض، برضو مجادعة كبار يا جماعة، أكيد عندها طعم خاص ولون خاص وحس خاص ونفس خاص وحاجات خاصة. فخر مجانين نحن حاشا وكل ما بننحقره ونحن عدونا بالهار السنين من عقره. أي في لسان حارة في اليوم المتلي بصقره الما عارفنا يرجعوا للتواريخ يقروا. أهل العز والفخر هيلكم فرسان صف وباسطين كف وما في مثيلكم يوم حوبات تجقلب في الميادين خيلكم دي ما بتحجوا ليه المرعوب وتحمد أخيكم. يا سلام. نار نفقتنا التايه بعيد بتقيدة وناس سجادة والقرآن نهج وعقيدة حلال شبك محن صعب تعقيدة في لسان حوبة نحن الخير نصد عقيدة. يوم شيكان قارن خيولهم وشدوا سيفهم ماضي بتار للبكازم حد كرمهم فات مقاييس فريد فين الدوديلة قواسي تب بهينا ما بدا. ما منتأنى في الواجب نجيك سواسي أن إحنا شموخ أن إحنا ثبات أن إحنا رواسي نرعى الجار وللفايت الحدود من واسي وقلوبنا رحيمة وفي النايات غلاظ وغواسي. 11 فرع 11 فرع يمين فيهم رجالة غريبة أسياد جقلة والمتريس وهل مصيبة ضرب الراس والصف والفقر بعرفوا ضريبة وهلت لب لك هذا بشيل سليم. ونحن ولدنا فوق ساعة الدواس بتجنن وموجع ضربه فتاك للخصيم ومقنن اليوم التقوح دانته وغنابلة بغنن نفرح به زي سيرة العريس ومحنن مسلس البرمودة وصحرات كبرى بيها عبرنا وحلف ليكا جيش الساحة ما بقدرنا قل لي القاصد الشينا بقول بقهرنا شيل كفنك معاك واسأل بتنقى خبرنا. ونحن عروضنا ما بتنسام ونحن لحمنا حنضل وفي المعارك سام دقنا الوتر يا مفاطر أنبسام موت العز يمين في صدورنا يا أبو قبل أهل التملي وناس حبوبات وسياد ناقة والدود النتر في الحق معاه رفاق يوم البكرة وكرانة والرجال تتلاقى فرسة وسمت إيدهم في الذكر سوار نجيك في لسان جميع بهم ما نكسالة وفي الميدان نصول قوة ثبات وبسالة ما بحددنا أحداث الزمان ومثالة للعالم نوجه بيدي معنا رسالة. أهل إعزاز تسر لمتهم والتاريخ كتب فرسان دبال حرفتهم ديل يوم سنوا دستور البلد همتهم ما ما تكون عزيز وجبت على قطاعاتهم. نحن تراث نحن أصالة نحن عراقة نحن حضارة التاريخ قبل ترهاقة نحن بدرنا ضو الكون وشمس براقة نحن الخيل نحن السيف نحن قدح نحن دوايا نحن قلم ونحن بلاقة نرتع جقلة بالصو والخل المسنوح بعيدة مسافته ليس ذا الغنم ونبوح أسياد البيصهل بالليام مليوحة نحن دوايا والقرآن ونحن اللوحة نحن دوايا والقرآن ونحن اللوحة والقول فيكم أبشر بالخير أبشر القول فيكم أهل الحنان مو هين آيال فيكم دوام ضرع الكرم متحين تاريخكم جلي ومثبوت وسامي وبين سيفكم ماضي للكازاي بجز وبزين معروفين وصال نسبة وعزازا شم ركازين جميع ساعة المحاصات صم ساعة الجيم قرجم في الليالي الغم بتخلوا الرجال ضال لو بطونهم طلة بشرب الخير بطونهم طم والله العظيم لكم التحية والتجلة والمودة والحب والتقدير والانحناء تنحني لكم القامات والهامات انتم ناس مميزين شكرا جزيلا ما قصرتوا أبدعتوا التحية لكم والتحية لكل أهلنا وين ما كانوا وين ما حل بهم المكان بديكم فرصة تحيوا ناسكم وعربكم وحبايبكم وقرايبكم وجمهوركم الكبير. اولا التحيه لك انت الاستاذ يا اخي شكرا لك يا استاذي الوسيله محمد نور المراد مقدم هذا البرنامج وفاكهه هذا البرنامج يا اخي الله يجزيك خير والتحيه للاخوه العاملين على هذا البرنامج من مصورين ومعد ومخرج والتحيه للمشاهد الكريم ولكل الاهل في السودان وخاصه في ربوع كردفان الغره اهلنا في المزروب وهلنا في باره والفي الخوي والفي سودري والفي تنه وفي حمره الشيخ وفي بارة وفي مرواب ومدمحة يا أحمد وأكرر التحية ونسأل الله أن يعيد هذا العيد أول رمضان علينا والسودان تنعم بالسلام والأمن والاستقرار إن شاء الله. يا أخي شكرا جزيلا نحب نحييك تحية كبيرة ونحيي ربوع السودان شرق وغرب وشمال وجنوب ووسط
وبنوصل تحياتك شرق برضو كمان ايام الحين تحية كبيرة جلول. ايضا انا بحيي الشعب السوداني كله، بحيي الاخ الوسيلة محمد نور المراد والاخوة العاملين على هذا البرنامج وكل الشعب السوداني داخل وخارج البلد، بقول لهم ان شاء الله دهر جديد وعام جديد وخير وبركة، واهنى في المزروب والخوي وسودري ومبادر وكل في كردفان. ايضا بقول لهم لكم التحية والمشاهدة وخارج الوطن، ربنا يعيدهم بالسلامة، وناس كردفان بقول لهم حب الغرة ساكن في القلوب عاجبنا، محال ننساكي مهما بعدنا عنك وغبنا، حليل غيم الجبيل من الشمس حاجبنا فيك منظم الغافية وشرع واجبنا فيك منظم الغافية. يا سلام يا أخي يا سلام، نحن كمان بنحييك تحية كبيرة، بنحيي أهلنا وين ما كانوا وين ما حل بيهم المكان، صالح أو صلاح ود البلوك تحياتك وصلها لأهلك. نحيي الشعب السوداني عامة، نعم نحيي الإخوة العاملين خلف الكواليس، أها واللهم كل سنة وانتم طيبين، وأهلك في بريدة. في بريدة التحية. وين بريدة دي؟ منطقة بريدة. بريدة ريفي تنبول. يا أخي نحن بنحيي أهلك ببريدة وكل ربوع السودان، كل ربوع السودان نحن بنحييهم، أهلنا الطيبين أهلنا السمحين أهلنا الزينين. أنت حتغني لنا شنو بعد شوية؟ قصة دروبه. قصة دروبه كلمات منو؟ كلمات عمر عبد القادر. وألحان؟ ألحاني. ألحانك أنت. طيب نحن كمان بنحييكم ناسنا وأهلنا وعربنا وحبايبنا وقرايبنا وصحابنا، أهلنا الطيبين أهلنا السمحين أهلنا الزينين، جيناكم وماشيين منكم، لكن حنخليكم مع صلاح ود بريدة. كان الداني أدو باب الرئيس
بس الدور كسر دروبه كسر دروبه كسر دروبه الزور صغير دوبه كسر دروبه ماشي لديارو ماشي لديارو ماشي لديارو طالعني مشوارو كسر دروبه كسر دروبه كسر دروبه الزور صغير دوبه كسر دروبه كسر دروبه كسر دروبه الزور صغير دوبه يسدروه الزور صغير دوبه يسدروه كان داني الدور كان داني الدور كان داني الدور وبرد بس الدور يسدروه يسدروه